بنبدأ الحلقة الأولى من المسلسل بنيمار جونيور، اللاعب البرازيلي المشهور والمعروف في العالم كله، وبنسمع ناس بتقول رأيها فيه، وبيقولوا إنه لاعب أخلاقه سيئة وإنه عصبي جدا وإنه ضعيف بدنيا في الملعب. وبيقول نيمار إن الناس اللي بتنتقده وبتشتمه كانوا بيتمنوا يقابلوه مرة واحدة أو يتصوروا معاه. وبيقول ميسي اللي لعب مع نيمار في برشلونة وباريس إنه لاعب سريع وذكي وإنه رائع جدا في الملعب. وبيقول امبابي اللي لعب معاه في باريس إن نيمار من أفضل اللاعبين في العالم. وبيتكلم ديفيد بيكهام لاعب باريس السابق عن نيمار وبيقول إنه لاعب متألق وعنده شغف، وإن كل اللي بيعمله بيدور حول الترفيه، زي مثلا ملابسه وقصات شعره. وبيقول إنه لاعب مؤثر جدا، وكانوا بيقولوا عليه في البرازيل إنه بطل خارق، والأطفال في العالم كله كانت بتحبه وبتقلده. وبيقول داني ألفيس صديقه في برشلونة والمنتخب البرازيلي إن نيمار لاعب عصبي جدا، وإن حياته كلها كانت عبارة عن فوضى، ونيمار بيكون عصبي فعلا في الملعب، وده بيخليه ينفعل في أي موقف، فكان بيحصل على كروت حمراء دايما. وبنيجي لعام 2019 وبيقول نيمار إن كده عدى سنتين على وجوده في نادي باريس سان جيرمان، وبيقول إنهم كانوا سنتين صعبين وحصل له فيهم مشاكل كتير. وبنرجع لعام 2017 وبنشوف نيمار وهو بينتقل لباريس سان جيرمان مقابل 222 مليون يورو، وبتكون دي أغلى صفقة في تاريخ كرة القدم. وبيقول أول ما جه النادي إنه جاي يكتب التاريخ في باريس وإنه هيحقق دوري الأبطال للنادي. وبتكون جماهير باريس سان جيرمان فرحانة جدا بنيمار وبيهتفوا باسمه، وما بيكونش حد مصدق إنه جه النادي. وبيقول نيمار إن انتقاله لباريس كان قرار جيد جدا، وإنه كان بيتمنى يجي النادي فعلا. وبيقول تياجو سيلفا صديقه في باريس وفي المنتخب البرازيلي إن نيمار كان جاي بنجوميته، فكان في بعض اللاعبين بيغيروا منه وبيحقدوا عليه. وبيقول امبابي إنه لما جه باريس سان جيرمان كانت كل خطته إنه يدعم نيمار ويسانده عشان يحققوا دوري الأبطال مع بعض، وكان نيمار متوفر له كل حاجة في النادي، وكان عنده امتيازات غير باقي اللاعبين. وبنيجي تاني لعام 2019 وبنشوف جماهير باريس سان جيرمان بينتقدوا نيمار وبيقولوا إنه حاليا مش بيقدم أي حاجة للنادي، وإن باريس سان جيرمان فريق صعب ومحتاج لاعب قوي. وبنشوف نيمار سانتوس والد نيمار وبيقول إنه متحكم في حياة نيمار المهنية وانتقالاته وتدريباته وكل شيء في حياته هو وأمه. وبيسافر نيمار للبرازيل في فترة أجازته مع نادي باريس سان جيرمان، وبيكون قاعد مع أصدقائه، وبنشوف الجماهير بتتصور معاه والأطفال بيحبوه جدا. وبعدها بنشوف نيمار بيعمل مفاجأة لابنه دافي في عيد ميلاده، وبيكون جايب له هدية سكوتر، لكن بيبدل السكوتر بكتب. وما بيفتح ابنه العلبة بيلاقي الكتب بدل السكوتر وبيكون مصدوم، وبيكون نيمار بيعمل مقلب فيه. وبنرجع لقصة حياة نيمار من البداية، وبنعرف إنه نشأ في برايا جراند في البرازيل، وبيقول إنه كان بيلعب كورة في الشارع مع أصدقائه. وبنعرف كمان إن والد نيمار كان لاعب كرة قدم، وفي عام 2003 وفي مباراة من مبارياته بيكون نيمار ابنه بيجري في المدرجات، فبيشوفوا مدرب وبيكتشفوا، وبيقول المدرب إن نيمار طفل متألق وموهوب، وإنه في المستقبل هيصبح لاعب كرة قدم ناجح، وبيضم المدرب للأكاديمية بتاعته. ومن هنا بقى بدأت حياة نيمار الكروية. وبيقول نيمار إن في بداياته كان أبوه معاه دايما في كل وقت، وكان بيشجعه وينصحه ويعلمه حاجات هتفيده. بعدها بيقول أنطونيو ليما لاعب نادي سانتوس سابقا إنه شاف نيمار وهو بيلعب، ولما شافه اتصدم من طريقة لعبه ومن موهبته، وقرر على طول إنه يدعوه للعب في نادي سانتوس. وفعلا بينتقل نيمار لنادي سانتوس البرازيلي، وده النادي اللي لعب فيه اللاعب البرازيلي المشهور بيليه ولاعبين كتير محترفين ومشهورين. وبنشوف نيمار وهو طفل في مقابلة وبيسأله المقدم مين هو أفضل لاعب بالنسبة لك، فبيرد نيمار وبيقول إن أفضل لاعب بالنسبة له هو بيليه وإن هو مثله الأعلى. وبنرجع لأنطونيو ليما وبيقول إن نيمار في بدايته مع سانتوس كان لاعب ضعيف جسديا، وبيقول له إن كده المدافعين هيتغلبوا عليك بسهولة. ولما بدأ البرازيليين يشوفوا نيمار ويعرفوه بدأوا يشبهوا لعبه بلعب بيليه، وقالوا إن ده هو بيليه الجديد. وبيحصل نيمار على شهرة كبيرة جدا في البرازيل في وقت قليل جدا. وبيقول نيمار إن والده هو مدير أعماله ومدربه الخاص وقدوته،
وبيقول نيمار سانتوس والد نيمار إن نيمار ابنه حصل على دعوة عام 2006 من نادي ريال مدريد وهو عنده 14 سنة، وده عشان يعمل اختبارات في النادي. وفعلا بيتفوق نيمار على كل اللاعبين اللي معاه في الاختبار، وبينبهر الجميع بموهبته وذكائه. وبيقول ديفيد بيكهام اللي كان بيلعب وقتها في ريال مدريد إنه قابل نيمار وشافه وهو بيلعب، وبيقول إنه لاعب موهوب جدا. وبيقول نيمار إن عجبته مدينة مدريد جدا، وإنه كان أول مرة يزور فيها أوروبا، وإن كده الفرصة جات لهم خلاص، وبيحصل أبوه على فرصة عمل هناك، وبتكون حياتهم خلاص هتتغير للأبد. لكن في الآخر بيرفض نيمار عرض ريال مدريد، وبيختار إنه يكمل في سانتوس، وبيوافق أبوه على قراره وبيقول إنه بيدعمه في أي قرار هياخده. وبيكمل نيمار وبينجح أكتر مع نادي سانتوس. وبنيجي لعام 2010 وبيكون نيمار عنده 18 سنة، وبيكون لسه بيلعب في سانتوس ومتألق جدا مع النادي. وبيصبح نيمار نجم وبطل برازيلي وقدوة للأطفال في البرازيل وفي العالم كله، وكان بيروح أي مكان المكان ده بيتحول لفوضى من حب الناس ليه وإنهم عايزين يشوفوه ويتصوروا معاه. وبيصبح نيمار علامة تجارية، وبيبقى وشه هو الأشهر في العالم، وهو الوجه الأول للإعلانات البرازيلية والغير برازيلية. وبيقول نيمار إن كل شيء حصل بسرعة جدا، يعني بدأ في سن صغير وانضم للمنتخب البرازيلي وبقى مشهور جدا وغني. لكن كان في مشكلة واحدة كبيرة جدا في نيمار، وهي عصبيته وسرعة انفعاله، وكان الكل بينتقده بسبب المشكلة دي. وبننتقل من عام 2010 لعام 2019 وبنعرف إن والد نيمار أسس شركة إن آر سبورتس، واللي بيكون فيها 215 موظف. والشركة دي كانت لإدارة أعمال نيمار وإدارة حياته المهنية وصورته الترويجية من وهو عنده 12 سنة. وبيكون مديرين الشركة دي هم والد ووالدة نيمار، وهم المسؤولين الرئيسيين عن كل قرار في حياته. وفي عام 2019 وبعد سنتين قضاهم نيمار مع باريس سان جيرمان، بيكون نيمار وصل لقمة شهرته وأصبح شخصية من أشهر الشخصيات في العالم، وبقى عنده ملايين المتابعين في منصات التواصل الاجتماعي. لكن المشكلة إن ده كان بيبعد نيمار عن قلب الرياضة وعن كرة القدم، وبيحوله من لاعب مهتم بتحقيق البطولات والمجد في الملعب إلى شخصية مهتمة بالإعلانات والشهرة. عشان كده بتبدأ جماهير نادي باريس سان جيرمان في انتقاده، وبيقول نيمار إنه ما كانش بيهتم بالانتقادات دي ولا بكلام الناس أبدا، وبيقول إن دي حياته وهو حر فيها، وبيكون شايف نفسه شخص ناجح في الملعب وخارج الملعب. وبيقول إن ده شيء صعب أي حد يعمله. وبيقول والد نيمار إن إدارة حياة نيمار كانت صعبة جدا، لكن كانوا بيحاولوا وبيتعبوا عشان يعملوا لاعب أسطوري وعلامة تجارية ناجحة تدوم حتى بعد اعتزاله. وبنرجع لعام 2011 عشان نعرف إزاي وإمتى نيمار خلف ابنه دافي. ساعتها بيكون نيمار عنده 19 سنة، وبينشر خبر على حساباته إنه هيبقى أب في العام الحالي، وإنه هيخلف طفل من صديقته كارولينا. وفعلا في عام 2011 بيجي ابنه دافي، وبيبقى والد ووالدة نيمار فرحانين بيه جدا، وكانوا بيساعدوا نيمار وصديقته في تربية الطفل ورعايته. بعدها في نفس العام عام 2011 بتيجي أهم مباراة لنيمار مع نادي سانتوس، وهي مباراة نهائي الكوبا ليبرتادوريس. وبيبقى نادي سانتوس هيلاعب نادي بينارول في النهائي، وكانت آخر مرة فاز فيها سانتوس بالبطولة دي كان في عهد بيليه، وكانت مرة واحدة بس، وده بسبب صعوبة البطولة. وبيكون الكل متحمس جدا للمباراة دي، وبتبدأ المباراة وبيقول نيمار إنها كانت مباراة صعبة، وبيقول إن اللاعبين كانوا مركزين معاه هو بالذات وبيتعاملوا معاه بقوة وخشونة، وبتكون مباراة قوية جدا ومثيرة. وبيكون نيمار مقدم أداء أسطوري، وبيسجل أول هدف في المباراة، وبتحتفل جماهير سانتوس احتفالات جنونية. وبتنتهي المباراة في الآخر بفوز سانتوس، ورسميا بيحقق النادي بطولة الكوبا ليبرتادوريس لتاني مرة في تاريخه، وبتكون المرة دي في عهد اللاعب نيمار. وبتحتفل جماهير سانتوس والبرازيل كلها بالبطولة، وبيرفع نيمار الكاس وبيحتفل باللقب مع اللاعبين. وبيقول نيمار إن عمره ما توقع إنه هينجح النجاح ده كله ولا هيوصل للشهرة دي كلها، لكن ده اللي حصل. وبيقول بيليه بعد المباراة إن نيمار لاعب رائع وموهوب جدا، وبيقول إنه هينجح مع المنتخب البرازيلي زي ما نجح مع نادي سانتوس، وإنه ليه مستقبل قوي في كرة القدم. وبيلعب نيمار مع المنتخب البرازيلي، وبيكون مقدم أداء أسطوري في كل مبارياته مع المنتخب. وبتبدأ بعض الناس إنها تقارن بينه وبين بيليه،
وفي اللي بيقول إن نيمار أفضل من بيليه، وفي اللي بيقول إن بيليه أفضل. وبيقول نيمار إن حلمه في البداية كان إنه يلعب في نادي سانتوس والمنتخب البرازيلي، وفعلا حقق الحلم ده وقدر يبقى أهم وأفضل لاعب في دولة البرازيل. وبنيجي لعام 2013 وبيكون عمر نيمار حاليا 21 سنة، وبيكون جاي له عروض انتقال من كل الفرق الأوروبية، فرق زي مانشستر يونايتد وبايرن ميونخ وريال مدريد وبرشلونة. وبعد 9 سنوات مع نادي سانتوس بيقبل نيمار رسميا عرض برشلونة، وبيوقع مع النادي لمدة 5 مواسم. وبيقول والده إن دي كانت خطوة كبيرة جدا في حياة نيمار المهنية، وإن مفيش نادي أكبر من برشلونة في العالم كله. وبيقول إن نيمار وصل للقمة خلاص. وبيقول بيليه إن اللعب في أوروبا أصعب بكتير من اللعب في أمريكا الجنوبية، وإن نيمار هيواجه صعوبات كتيرة هناك. وبينتقل نيمار لأوروبا، وبنيجي ليوم تقديمه في نادي برشلونة، وبيكون التقديم أمام 56 ألف مشجع، وبيبقوا جماهير برشلونة فرحانين جدا بنيمار وبيهتفوا له. وبيبقى السؤال اللي محير الكل دلوقتي، هل ميسي ونيمار هيعرفوا ينسجموا مع بعض في الملعب ولا لأ؟ هنعرف إجابة السؤال ده، وهنشوف المشاكل اللي هتحصل، وهنشوف حياة نيمار في برشلونة هتبقى عاملة إزاي. لكن في الحلقة التانية من المسلسل، وبتخلص الحلقة الأولى من المسلسل على كده. استنى الفيديو الجاي عشان تشوف الحلقة التانية وتعرف اللي هيحصل. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشوف ملخص الحلقة التانية والفيديوهات اللي جاية كلها.